الصباح والثلوج والبرودة. هسه قعدت وبعد الثلج شقد نازل. يلا خلينا نسوي توكيداتنا. توكيدات هي هاي الأجواء الشتوية الجميلة والثلج نازل هواية هواية. صباح امتنان إلى الله، صباح أنا أحب نفسي، أنا قوي، أنا مغناطيس للحب والطاقات الإيجابية. يلا كونوا وياي واسحبوا طاقات إيجابية من هاي الثلوج. بعدها قاعد ينزل الثلج. نويت لي ولكم السعادة إن شاء الله. أصور لكم إذا قدرت أنزل، أطلع، إذا طلعت أصور لكم، إذا صار لي واهس أسوي فيديو. أحبتي أحبكم هواية، صباح الخير. عبوس عبوس، يلا انت فرحان تشوف هيجي snow؟ بس باردة. باردة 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 باردة. ما تقبلين بس ها ها ها. بص يعني يوم ننزل نلعب، لو ما بي حيل كسولة اليوم. اليوم أنا كسولة ما أنزل. خلينا نشوف والله طاقتي. يلا صوريني ماما، يلا. يلا. انا راح اقمص. يلا عبوسيتي، العب العب، يلا العب. بعد خل اصورك هيجي. نام هنا من هالجهة بس هيجي. العب بوسيتي. حسوي تمرين، لا بوس يصير حتى تكون الغدة الزعترية. حسوي تمرين كلش حلو، هو تمرين الغدة الزعترية، حتى الكل يستفاد من الطاقات الحلوة اللي هنا الموجودة والإيجابية، كلش حلوة حتى تسحبون طاقات. حنبدي نسوي تمرين تدمهون، تمرين الغدة الزعترية، وهذا التمرين جدا مفيد ويجدد الطاقة ويقوي مناعة الجسم. فحنبدأ نستغل هاي الطاقات الحلوة الجميلة والإيجابية. طاقة الثلج جدا حلوة وتنطي طاقات إيجابية، أصلا تسحبوا من هاي الطاقات الإيجابية، تسحبون من هذا الكون الجميل. وحنجي التمرين، ناخذ تنفس 3 مرات. ناخذ تنفس شهيق زفير 3 مرات. عافية عبوس يسوي التمرين. وحنتخيل ضوء أبيض أو شلال من النور، نتخيل شعاع أبيض يدخل من إيدينا، يدخل من إيدينا هذا الشعاع، يدخل إلى عبر الجسد، عبر إيدينا، يصعد يوصل إلى القلب. هي الغدة الزعترية تكون قريبة إلى القلب، حيدخل وينظفها، ينظفها وينظف القلب وينظف كل أجهزة الجسم الموجودة هنا، كله ينظفه. هذا الشعاع أو الضوء ذهبي أبيض، اللون اللي تحبوه تخيلوا. وراها حي ينزل جسدنا كله، كل الجهاز الهضمي، المعدة، كل الأجهزة تتنظف، نتخيلها تكون بيضاء ناصعة البياض ونظيفة، كلها ينزل ويطلع من قدمنا إلى أمنا الأرض. الأرض تستقبل السلبيات كلها إلى الأرض. بعدين حنتخيل هذا الضوء يفوت من أقدامنا، من قدمنا، ويصعد إلى رجلينا، كله ينظف هاي المناطق كلها، أيضا الرحم، كل شيء، الأجهزة مالتنا التناسلية، كل الأجهزة تتنظف، المعدة، الأمعاء أيضا، وحيطلع من إيدينا. بعدين عافية عبوستي. بعدين حنتخيل يفوت من شاكرة التاج اللي هي بأعلى الرأس، ويفوت وينظف كل راسنا وكل خلايا الموجودة هنا براسنا من كل السلبيات، كل الصدمات، الآلام، السلبيات، الصدمات المتراكمة عبر هاي السنة كلها، وراها كلها تطلع وتنزل، تطلع من ايدينا. هسه كلها طلعت السلبيات وكلها طلعت التراكمات من أجسادنا. هسه نبدي حنسحب من هذا الكون الجميل، من هاي الطاقات الحلوة، من هاي الثلوج البيضاء الحلوة ناصعة البياض، نسحب من قدمنا ومن ايدينا ومن أعلى الرأس، كلها تدخل. نتخيل شعاع ذهبي، شعاع لونه بنفسجي، شعاع لونه أبيض، يدخل ويعبي جسمنا كله بطاقات حلوة إيجابية مليئة بالألوان الحلوة، كلها تدخل ويملأ جسدنا كلها بيها. هذا التمرين جدا سهل وما ياخذ من الوقت، 5 دقائق، تقدرون تسووه بالليل أو الصبح. يقوي مناعة الجسم، وإذا واحد يعني يحس بكسل أو طاقته خلصانة يجددها ويخليه بطاقة عالية. أحبكم هواية، حبيت أفيدكم بهذا التمرين. شكرا جزيلا. بابا.